السلام عليكم، اهلا بكم في فيديو جديد من قناة نيكس. في الفيديو ده ان شاء الله هنشوف بعض الصور من المباراة النهائية في اولمبياد باريس 2024 في منافسات كرة القدم ما بين اسبانيا وفرنسا، واللي انتهت بفوز الاسبان بنتيجة كبيرة جدا. كان سكور عالي جدا من ناحية من جانب الفريقين. فازت اسبانيا في المباراة النهائية 5-3 وحصلت على الميدالية الذهبية في اطار منافسات اولمبياد باريس 2024. فازت على الفرنسيين في ارضهم وفي قلب عاصمتهم باريس، وطبعا تفوق كاسح للاسبان في كل الاصعده وفي كل الاعمار. وكانت مباراه ماراثونيه، اصلا ابتدت بتقدم فرنسا 1-0، ولكن اسبانيا قدرت انها تقلب الكفه لصالحها وتتقدم 3-1 لغايه الوقت الاخير من المباراه. ولكن فرنسا استطاعت انها قبل النهايه تتعادل 3-3، واحتكم الفريقين للاشواط الاضافيه اللي ابتسمت الاسبان وسجلوا هدفين اضافيين، فانتهت ب 5-3 لمنتخب اسبانيا وفازوا بالميداليه الذهبيه. فطبعا المباراه كانت مثيره جدا، كانت بتروح وتيجي لكل من المنتخبين، وتم تسجيل 8 اهداف في المباراه النهائيه. فكانت مباراه بصراحه ممتعه جدا جدا. فهنا هنستعرض بعض صور الاسبان. هنا طبعا لاعبين اسبانيا بيحتفلوا بالميداليه الذهبيه. وعلى فكره ده تفوق لمنتخب اسبانيا. المنتخب اسبانيا مثلا بعيدا عن قبل بدايه الاولمبياد كان في بطوله اليورو او دوري او بطوله اوروبا اللي فازت برضو فيها اسبانيا على فرنسا في الدور قبل النهائي، وخرجتها من بطوله اليورو في اليورو للكبار، وفازت عليها 2-1. وكانت برضو فرنسا هي اللي اتقدمت 1-0، ولكن شفنا الهدف الرائع جدا لامين يامال اللي تعادل بيه الاسبان. وبعد كده نيكو ويليامز تقدم للاسبان، فازوا بالمباراه وصعدوا للنهائي عشان يقابلوا انجلترا وفوزوا عليها برضو ويتوجوا باليورو. فلسه اسبانيا من شهر فايزه باليورو، ودلوقتي بتفوز بذهبيه الاولمبياد. فطبعا في جيش كبير جدا من اللاعبين الاسبان في كل الاعمار بصراحه. ويكفي ان احنا نقول مثلا الاثنين لعيبه اللي سجلوا هدفين الفوز في اليورو على فرنسا، اللي هم نيكو ويليامز ولامين يامال، اصلا الاثنين تحت السن ومن حقهم كانوا اصلا ينضموا لمنتخب اسبانيا الاولمبي. فمنتخب اسبانيا الاولمبي رغم ان في لاعيبه كتير ما قدرش انه يتم استدعاء عشان لسه مشاركين في اليورو مع المنتخب الكبير، برغم غياب اللاعبين الكبار دول زي نيكو ويليامز ولامين يامال. طبعا لو كانوا مع المنتخب الاولمبي الاسباني كان هيكون فرق كبير جدا للاسبان، ولكن بدونهم برضو اسبانيا بتفوز على فرنسا وتتوج بذهبيه الاولمبياد على ارض فرنسا. فطبعا ده بيقول لك ان في جيش من الاسبان في كل الاعمار. وحتى منتخب اسبانيا الاول اللي لسه فايز باليورو برضو كله من الاعمار الصغيره، معظم لاعبين من الاعمار الصغيره. فنقدر نقول ان اسبانيا بالفعل هتسيطر على الكره العالميه لفتره طويله جدا، وهي المنتخب الابرز عالميا بصراحه. فهنا هنستعرض بعض الصور من المباراه النهائيه في اولمبياد باريس وفوز اسبانيا على فرنسا امام جمهورها وعلى ارضها وتتويجها بالميداليه الذهبيه. وهنا طبعا احتفالات الاسبان. طبعا كان اسبانيا في المباراه نصف النهائي كانت فازت على المغرب 2-1، وفي المقابل المنتخب الفرنسي كان اخرج مصر او فاز على مصر ب 3-1. وهنا طبعا البعثه الاسبانيه بيحتفلوا بالذهب على ارض الفرنسيين. وهنا طبعا فرحانين اكيد البعثه الاسبانيه بالتتويج بالميداليه الذهبيه بعد ما الكبار كانوا توجوا ب برضه ذهبيه اليورو. فطبعا هنا برضه شايفين الفرنسيين وهم بيحيوا جمهورهم بحسره. وهنا المدير الفني طبعا اللاعب الفاز تيري هنري ثوب جديد كمدير فني لمنتخب فرنسا الاولمبي. برضو كان نفسه اكيد يتوج بالذهبيه على ارضه وامام جمهوره. وهنا طبعا احتفالات الاسبان بنهايه المباراه وتتويجهم رسميا بالميداليه الذهبيه في مباراه طويله جدا استمرت للاشواط الاضافيه وسكور عالي جدا. وهنا ماتيتا طبعا ده انا فرحان فيه جدا، لان ماتيتا ده اصلا في المباراه السابقه في نصف النهائي هو سجل هدفين على مصر، وكان الهدفين بتوع نقطه تحول خلت مصر برغم كان مصر بصراحه ادائها في مباراه نصف النهائي كانت والله ممكن يكون في فترات طويله جدا كانت احسن من مصر. لكن ماتيتا ده هو اللي سجل هدف التعادل، بعد كده سجل هدف يتقدم على مصر. فانا شايفينه هنا بيتحسر على الخساره امام اسبانيا في المباراه النهائيه. وهنا معلش في صور مشيت بسرعه. انا اخر صوره احنا اتكلمنا فيها دي ماتيتا اهو. وهنا طبعا الفرنسيين وهم زعلانين جدا
بسبب التتويج، عدم التتويج بالذهبيه، ولكن برضو توجوا بالفضيه على ارضهم. هم طبعا منتخب قوي بصراحه، يعني يستحقوا برضو ان هم يعني يزعلوا، لانهم يعني كانت الميداليه الذهبيه من حقهم برضو، او من حقهم انهم يزعلوا على ضياعها. فبرضو الفضيه مش قليله على الفرنسيين. وهنا طبعا الاسبان هم بيحتفلوا بالذهب على ارض الفرنسيين، وهنا طبعا يعني بيحتفلوا مع حارس المرمى. يعني بعض اللقطات من أهداف فرنسا الخمسة. هنا البعثة الإسبانية تحتفل بالذهب. صورة أخرى للفرنسيين للأسبان مع الذهب. صورة ثالثة برضو لأسبانيا مع الذهب. فطبعا كانت يعني بطولة جميلة جدا بصراحة في منافسات كرة القدم. ويعني إن شاء الله نشوف باقي الألعاب. والنهاردة اليوم الأخير من منافسات الأولمبياد. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. ويعني أنا أقصد يعني إن منافسات كرة القدم انتهت، ولكن لسه في بعض الألعاب النهاردة، اليوم السادس عشر من الأولمبياد والأخير في كل المنافسات. وبالتوفيق لكل البعثات العربية إن شاء الله. وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. وشكرا لحضراتكم جدا جدا. السلام عليكم.